يلا. سي بون. دونك يمكن لكم دابا تسكرينيو ياكو ليماج واضحه. سي سا. يلا سكرينيتو سي بون ندوز. جو بونس كو سكرينيتو. انا اللي قطعت اللايف دابا نتوما كتشوفوا مزيان. انا اللي قطعت اللايف باش يبقى اونغيستري اي اون ميم طون باش تولي توضح الصوره حيت كتلفوني حيت كتدخل لي ابل اون فوا كتدخل ابل ديريكتومون ليماج كتوقف. هذيك بي تيغال شنو هي هاد البي هادي كو هادي بي تيغال زيرو حيت الفي بي هانتي شنو قلنا في الفي بي ان موان كو ابسونس ان موان بي بلس ان سوغ ان موان كو شنو قلنا الفي بي هو في زيرو دونك البي شحال كتساوي ليا زيرو الا رومبلاسيت هنا زيرو تبقى ليا ان بلس ان. صافي سكرينيتو ندوز. سويت اريتميتيك وجيومتريك كتكتب على شكل يو ان بلس ان تيكالا ا يو ان بلس بي. غير صبروا عليا انا معاكم. صافي سكرينيتو. سي بون. يلا ندوز. شوف معايا قلنا بانها لا صوم من 4 ايكال 1 جوسكا ان ديال كا هي 1 بلس 2 بلس 3 جوسكا ان اللي هي ان بلس 1 سور 2. صافي نضرب باش انه قبل ما نمشي عشان تولي لكم فلو. شوف معايا لا صوم دو كا او كاري قلنا من 4 ايكال 1 جوسكا ان هي 1 او كاري بلس 2 او كاري بلس 3 او كاري جوسكا ان او كاري اللي كتساوي لي n plus 1 2n plus 1 sur 6. La somme من 4 égale à 1 jusqu'à n de k à la puissance 3. شوفوا هي 1 à la puissance 3 plus 2 à la puissance 3 plus 3 à la puissance 3 jusqu'à n à la puissance 3. شنو كتساوي ليا؟ كتساوي ليا بحال اللي تحط لي هادي وهدير لها او كاري. هنا غندير كلشي هادي او كاري صافي غندير n plus 1 sur 2 le tout au carré اللي هي n au carré n plus 1 au carré sur 4. دونك حتى اللي ما بغاش يحفظ ولا اللي ما قدرش يحفظ يصفي انه يعقل ديال هاد الكا هادي هيقول لي ا كا البيسونس 3 كنرفع هادي او كاري وكتعطيني هاد الخارج. صافي هنا sur 6. سي بون. ندوز الى عطاوني لا صوم. شوف معايا لا صوم من 4 égale à 0 4 égale à 0 من 4 égale à 0 jusqu'à n ديال 2k plus 1 شحال كتساوي ليا؟ كتساوي ليا 1 زائد 3 زائد 5 حتى لين حتى ل 2n plus 1. كنقول بانه هنا فاش كنلقى واحد المجموع في هاد 2 كا بلس 1 كتعني باني كنهضر على المجاميع الفرديه لي نومبر امبير. كتبقى تلقى 1 3 5 حتى لشي عدد فردي هادو كتبقى تلقاهم غير اعداد فرديه. هاد الكتابه هادي كتعطيني غير الاعداد الفرديه. دونك 2 كا كتعطيني الاعداد الزوجيه لي نومبر بير
2k بلس 1 غتعطيني الاعداد الفرديه الامبير. صافي. دونك الا لقيت واحد المجموع ديال الاعداد الفرديه 1 زائد 3 زائد 5 غير اعداد فرديه، كنقول بانه كيساوي ليا شنو؟ كيساوي ليا ان بلس 1 لو تو او كار. مثلا انا غادي نعطيك لا صوم من 4 ايكالا 0 جوسكا 9 ديال نصغروها باش نصغر الحساب، ولا نردها غير 4 باش ما نطولش بزاف. ديالاش؟ ديال 2 كا بلس 1. شنو هتقولي لي؟ الا كانت الكات ايكالا 0 دونك غتكون عندي الكات ايكالا 0 والكات ايكالا 1 والكات ايكالا 2 والكات ايكالا 3 جوسكا الكات ايكالا 4. هادي 4. دونك شنو تقولي الا كانت الكات 0 جوج في 0 0 بلس 1 دونك تعطيني 1. ها هي 1 زائد الا كانت الكا 1 هي جوج في 1 جوج زائد 1 هي 3. ها هي زائد الا كانت الكا كتساوي ليا جوج هي جوج جوج 4 زائد 1 هي 5. ها هي الا كانت الكا كتساوي 3 شنو كنقول؟ كنقول بانه هنا 3 3 بجوج 6 والواحد هي 7. سير الا كانت 4 4 بجوج 8 والواحد هي 9. صافي. شنو كنقول؟ فعوض ما ندير انا هذا الحساب كامل كنجي كنقول لك سيدي هذا اللي عطيتيني انت هاد لا صوم من 4 ايكالا 0 جوسكا 4 دو 2 كا بلس 1 كنعرفها. قالت لنا مدام لمياء هي ان بلس 1 او كاري. ايوا شنو هي الان؟ الان هو هذا العدد فين كنوقف انا، دونك فين ما وقفت هذا هو الان. دونك شحال الان عندي هنايا؟ 4. دونك هنقول هي 4 زائد 1 او كاري. عوضت الان ب4. 4 زائد 1 هي 5. 5 او كاري هي 25. دير الجمع ديال هادشي كامل حسبوها تلقاه 25. صافي. دونك عقلوا لي عفاكم بانه توجور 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 25. تري بيان. دونك عقلوا معايا بانه ديما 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 عندي لا صوم من 4 ايكالا 0 جوسكا ان ديال 2 كا بلس 1 كيعطيني اعداد فرديه اللي كتساوي ليا هي ان بلس 1 او كاري. بزاف اللي كيحفظوا القاعده وكينساو لي هاد الاو كاري اللي هنا راه كاينه او كاري. سي بون جو بونس كو واضحه. الوغ ندوز لحاجه واحده اخرى هي لا صوم على هاد الشكل هذا. شوفوا معايا سي لا صوم من 4 égale à 1 jusqu'à n de k fois k plus 1. k في k plus 1 n في n plus 1. عدد وعدد اللي موراه. الا كان هذه 3 هذه يكون 4، كان هذه 5 يكون هذا 6، كان هذا 7 يكون هذا 8. k plus 1. كنقول بانه الشكل النهائي ديالو كيعطيني هو n n plus 1 n plus 2 sur 3. عقلوا على هادي. إلا كانت عندي لا صوم من 4 égale à 1 jusqu'à n de 1 sur k plus 1 كنقول بأنها كتساوي لي n sur n plus 1. هاد ال n هادي اللي عندي هنا هي النيت اللي غتحط هنا. ها هي sur n plus 1. حفظوا هادي الله يرضي عليكم. يلا نبعد شويه باش ديروا سكرينيو على خاطركم. يلا صافي سكرينيتو سي بون ندوز. سي بون جو بونس كو ديجا سكرينيتو ندوز. يلا انا غادي ندوز دابا حيت ديجا جو بونس راكم سكرينيتو ساليتو. يلا هندوز لي ليميت ديال كيو على بيسانس ان. هادي ديما كتحط فينا دونك غنكتب لكم بحال ولا نقدر نحطهم لكم. غنكتب لكم بان هادي باج 1. ها هي باج 1. ها هي باج 2. صافي. يلا شوف معايا.
يلا شوف معايا فاش كنقولوا لي ليميت ديالاش باردون قال لي نومبر شنو هي فاش كنجيو ليميت دو كيو على بيسانس ان هذه اللي كنخدموا بها ديما ديال كيو على بيسانس ان كنعرف بانه الكيو soit Q est compris entre moins 1 et 1 soit le Q supérieur à 1 bon قطعا هذه قطعا صار قطعا ولا هذا كنقولوا بانه الكيو inférieur égal à moins 1 او لا inférieur à moins 1 Q égal à 1 الا كانت الكيو هاد الكيو هادي بين ناقص واحد وواحد كنقولوا بانه لا ليميت ديال كيو على بيسانس ان تيغال ا 0 الا كانت الكيو تيغال ا 1 ليميت ديال كيو على بيسانس ان تيغال ا 1 الا كانت الكيو صغر من ناقص واحد كنقول بانه نيكزيست با لا توجد وإلا كانت كيو سوبيريور à 1 كنقول بأن ليميت دو كيو على بيسانس ان تيغال بلس لانفيني صافي دونك هنا عقلوا ليا على هادشي انا مازال ما وصلتش لي نومبر كومبلكس راه هذا ريفيزيون ديال المات كلها البنات الغزالات لا رد عليكم راني مازال ما وصلتش لتا شي حاجه انا يلاه في لي سويت مور لي سويت تبعوا معايا فاش غنسالي لي سويت هندوز ليكم لي زيكواسيون لي زيكواسيون موراهم هندوز لي ليميت ديال الكوس والسينوس والطونجونت ونعطيكم لي كا كاملين بالطونجونت بلاخ طونجونت بداكشي اللي تحتاج كامل موراها نقول نعطيكم لي ليميت نعطيكم لي زانتيغرال ونخدموا لوبيتال ومور لوبيتال عاد نخدموا لي نومبر كومبلكس داكوغ دونك الله يرضي عليكم داكشي اللي كنخدم فيه انا دابا تبعوا معايا الله يرضي عليكم ما تبقوش تلفوني ما تبقوش تجيبوني في شي حاجه ما كايناش كومونطيو في هادشي اللي كنقريكم دابا انا راني مازال معاكم راني جايه كنطير تقول عندي الدراري الصغار كيتسناوني في الدار كيقولوا لي مازال الحال كنقول لهم لا راه عندي الشغل دونك شنو هو الشغل ديالي هو نتوما راه جايه كنطير على ودكم راه بالسيف باش جلست باش من 9 ل 11 ما على وديتكم فعافاكم لا يرضي عليكم ما تزربوش عليا بزاف حيت انا كديروا لي الضغط راه عرفتي شنو هي كنشوف هنا وكنشوف لي كومونتير قدامكم قدامي في البيسي ونشوف هنا ونشوف لهي ونتبع بحال القبر سي غراف ما ديروليش ستريس نتوما كيجيكم شي حاجه سهله دابا انت قدام التليفون كتبقى تقول ولا اللي كتخربق علينا راه داكشي عادي ولكن لا راه كاين ستريس كبير فالله يرضي عليكم كانت شي حاجه هنايا واخا اما ما تبقاو تنقزوا لي هادي ومدام هادي جو سي برافو عليكم هادشي كيفرح اني نلقاكم باغيين تسولوا باغيين تعرفوا عندكم دي كيستيون شي حاجه زوينه ولكن سير معايا دونك انا قلت لك غادي نمشيو بلي ديتاي دابا ولايف ماراطوني سير معايا تقدر تشد لي كومونتير بوحديك تبرك غير مره واحده في ليكرون غادي يمشيو لي كومونتير امين انا كنبغيكم بزاف والله العظيم ونتمنىكم انكم تجيبوا لو كونكور وتحققوا داكشي اللي بغيتو وتفرحوني بكم تقدروا ديزاكتيفيو الكومونتير بوحديتكم غير كتبرك غير هكا في ليكرون كيمشيو الا شديت لي كومونتير نخافكم نتوما يسول شي واحد شي سؤال مهم يلا شوف معايا شكرا على الكليبات الزوينين كنبغيكم حتى انا يلا شوف معايا سي بون دونك هذا ما عندناش المشكل ديالو دونك شوفوا معايا هنجيو لهنا لهاد الشكل هذا ديال يو ان تيغال ا على بيسانس ان بلس بي على بيسانس ان sur c على بيسانس n plus d على بيسانس n هاد الشكل هذا اللي كيتحط في لو كونكور باش تحسب ليا لا ليميت كيعطيك هاد الشكل وكيقول لك حسب ليا لا ليميت ديال يو ان شنو خاصك دير اول حاجه خاصك ديرها هو انك تفاكتوريزي باكبر عدد دونك هنايا
باردون. الوغ هنايا الا تعطيني هذا الشكل دائما كنفكر اني فاكتوريزي باكبر عدد. Pour calculer la limite, il faut factoriser par le terme du plus grand base. Ça fait هنا وهنا. اوكي. supposons بانه هنا الأ البي كبر من الأ. دابا كنعطيو الاقتراحات. نتوما فهمتوا الكونسيبت. الا تعطيت لكم شي حاجه بحال هكا مثلا نقول لك 3 على بيسونس n plus 5 على بيسونس n sur par exemple 2 على بيسونس n plus 7 على بيسونس n. هنقول بانني خصني فاكتوريزي بالخمسه الفوق والسبعه لتحت. كنفاكتوريزي بالعدد الكبير الفوق والعدد الكبير لتحت. شكرا محمد. محمد واش دخلتي للجروب ولا لا؟ بقيت دخلتك ما عرفتش حيت فيسبوك ديالك كان معنكش سميتو ما كتحمقوا لي داك السميات ديال او هكا ما عرفت شنو. المهم جو سي با واش دخلتي ولا لا وجيسبر بيان تكون دخلتي. يلا دونك قلنا كنفاكتوريزيو باكبر عدد على اكبر عدد. سوبوزون هنا بانه البي هو اكبر عدد والدي هو اكبر عدد. دونك البي كبر من الأ والدي كبر من السي. شوفوا معايا الا كان عندي البي كبر من الأ والدي كبر من السي. شفتوا لي زيكزامبل كنقول بانه يو ان على شكل اش كتكتب لي. الا كانت يو ان مكتوبه على هذا الشكل ا ان بلس بي على بيسونس ان sur سي على بيسونس ان بلس دي على بيسونس ان. شنو كنقول؟ قلنا غادي نفاكتوريزي باكبر عدد الفوق باش نفاكتوريزي بي. دونك هنا هنقول بي على بيسونس ان فاكتور دو كوا ا sur b à la puissance n plus 1 sur d à la puissance n facteur de c sur d à la puissance n plus 1. بانت لكم؟ لا هو حيت الجروب في اي بي ماشي معكم نتوما كاع. هذه غير بالنسبه محمد خاصو يدخل لو جروب في اي بي وصافي ماشي عليكم نتوما. دونك هنا الا كانت البي كبر من الأ والدي كبر من السي الا فاكتوريزيت غنلقى هذا الشكل. فاش كنلقى ا سور بي هذا اس ان وهذا اس ان كنقول سي ا سور بي لو تو ا لا بيسونس ان. كاينه ولا ما كايناش؟ دونك هنا غنقول سي بي سور دي لو تو ا لا بيسونس ان في هذا الشيء اللي هو ا سور بي ا لا بيسونس ان بلس 1 سور c sur d à la puissance n plus 1. صافي كنقول بان هذه سورمون غادي تكون كتعطيني زيرو. علاش؟ حيت يكون عندي عدد صغير على عدد كبير غتكون بين ناقص واحد وواحد. هذه تعطيني زيرو دونك كيبقى لي هادشي. الا كانت عندي سي بي كبر من دي كنقول بانه الليميت ديال بي سور ا على بيسونس ان تيغالا بلس لانفيني. سي بي صغر من دي كنقول بانه لا ليميت دو ا دو بي سور دي على بيسونس ان تيغالا زيرو. اجي نخدموا هاد ليكزامبل هذا باش ما تلفوليش. شوفوا معايا نخدموا هاد ليكزامبل. ليميت دو يو ان اللي هي ليميت دو 3 على بيسونس ان بلس 5 على بيسونس ان sur 2 à la puissance n plus 7 à la puissance n. شنو قلنا كنفاكتوريزي باكبر عدد الفوق والتحت. دونك كنفاكتوريزي خمسة عامل ل3 غادي نعمل بخمسة اس ان. دونك هي 3 اس ان على 5 اس ان اللي هي 3 على 5 كل اس ان بلس 1 حيت فاكتوريزيت بها sur 7 à la puissance n facteur de quoi c'est 2 sur 7 à la puissance n plus 1. اتفقنا. هتجيني هنايا هاد 5 على 7 غنقدر اني ندير 5 على 7 لو تو على بيسونس ان. فاياش؟ حيت هادي ا على بيسونس ان حنا قلناها سور بي على بيسونس ان هي ا سور بي لو تو على بيسونس ان. فاش كيكون عندهم نفس الاس يمكن لي نجمع كلشي في نفس الاس. هادشي اللي قلنا هنا في القاعده. هيا وتبقى لي 3 على 5 على بيسونس n بلس 1
sur 2 sur 7 à la puissance n plus 1. بما انه هذا 3 على 15 حاجه صغيره على شي حاجه كبيره، هذه تعطيني 0، هذه تعطيني 0، دونك كتبقى ليا الفوق 1 والتحت 1. قلنا بانه الا كانت عندي هذه هي بي، هاد ال5 هي في مثابه بي، وهاد ال7 هي بمثابه دي. صافي، هاد ال5 هي بي وهاد ال7 هي دي. قلت لكم الا كانت البي كبر من دي، يعني الا كانت ال5 كبر من 7 بهذا المثال ماشي صحيح، ولكن الا كانت البي كبر من دي كنقول بان هذا كيعطيني بلس لانفيني. ولكن الا كانت البي صغر من دي في هذا المثال هذا، لان البي صغر من دي كتكون لا ليميت كتعطيني 0، دونك هادشي قلنا بانه كيعطيني 0 فقط لا غير، ماشي شي حاجه اللي هي كبيره بزاف. كنقول لكم انكم شنو خاصكم ديروا فقط لا غير سكرينيو باش ندوز لكم لو كات الثاني ديال لي ليميت اللي كيتحطوا. غنصغر نحط لكم هكا، ويت سكند. يلا سكرينيو، برافو، لا ليميت سي 0. سكرينيتو سي بون. يلا نكمل. هذه باج 3. نخليهم لكم هكا باش نقدر نولي نلقاهم، حيت انا فاش كنجمع في تالي كيقولوا لي صيفط لنا مدام، كنقول لهم ما بقاوش عندي الوراق حيت كيتلفوا لي، نخبعهم هكا. يلا شوفوا معايا. نرجع لكم، تخبعت الورقه. انا وحده بعد هاي اصبر، انا نرجع لك. يلا اصبر، يلا سي بون. دونك جو بونس سكرينيتو. يلا نكمل. شوفوا معايا. يلا شوفوا معايا، فاش كيعطيوني او ان كتكتب على هذا الشكل. اصبروا راه يبان لكم دابا فلو، غير باش ما تبقاوش ديرونجيو وتقولوا لي مدام فلو. اصبر نتسنى ليماج تقاد، راه من التليفون ماشي من لا كونيكسيون، باش نكونوا متفقين. دابا مش التليفون اللي مسكين كل ما قربت له كل ما كيبقى صافي كيعيا. نهار كامل هو في اللايفات التليفون، اصلا راه سخن الشارجور وكلشي دابا. جو بونس كو كيبان. يلا شوف معايا. يلا بارطاجيو مع صحابكم في لي جروب. يلا عندي u n égale à n à la puissance m sur a à la puissance n. خص ضروري يكون اكبر من الزيرو، يعني ما يكونش كيساوي ليا زيرو. هادي هي لا كونديسيون. علاش كضحكوا؟ يلا خص الا يكون كبر من الزيرو. صافي، والام appartient à n. هاد الان هادي appartient à l'ensemble n، مجموعة الأعداد الحقيقية. صافي،
دونك الليميت ديال هادي الا لقيتوها في لو كونكور يعني كيكون عندنا جوج اختيارات. هاد لا ليميت يا اما كتعطيني بلس لانفيني يا اما كتعطيني زيرو. هاد لا ليميت الليميت ديال هادي الا قال لك الليميت ديال يو ان شنو هي في الاختيارات، يا اما كيعطيك يا اما بلس لانفيني يا اما زيرو، سوا بلس لانفيني سوا زيرو. فوقاش كتكون بلس لانفيني؟ كتعطيني بلس لانفيني الا كانت الأ محصور ما بين زيرو و واحد. عقلوا عليها، مثلا هاد الأ يعني قطعا ماشي كيساوي ليا زيرو، مثلا 0.1 0.5 0.8 1 على 0.5 0.3 حتى الواحد كيعطيني بلس لانفيني. الا كان هاد الأ كبر من واحد لا ليميت ديكالا زيرو. نعطيو اكزامبل. دونك شوفوا معايا، هنقول لك يو ان تيغال ان على بيسانس ام باش غادي شنو هادي على 0.5 باغ اكزامبل. هتقول لي سيدي على بيسانس ان هادي ام وهادي ان لا بيسانس مختلفه، حداو معاها هادي ماشي هي هادي. دونك اون فوا كتكون عندي هكا كنقول اسيدي انا ما كنشوف حتى شي حاجه، كنجي كنشوف غير في هذا اللي لتحت، كنقول 0.5 محصور ما بين 0 و1. دونك هاد لا ليميت شرا تعطيني فاش كيكون محصور بين 0 و1 هاد ليميت كتعطيني دونك ليميت يو ان تتساوي ليا بلس لانفيني بدون تفكير. اون فوا كيتعطالك على هاد الشكل كتخرجوا بهاد الطريقه. صافي متفقين؟ هانتوما الى عطاك مثلا يو ان تيغال ان على بيسانس ام سور 5 على بيسانس ان، كنقول بانه هنا بلا ما نفكر ما كيتحتاجش التفكير، كنمشي لهذا اللي لتحت. برافو عليكم بلس لانفيني. كنمشي هذا اللي لتحت كنقول بانه 5 كبر من واحد. اون فوا لقى داك العدد كبر من واحد كنقول لا ليميت ديال يو ان تيغالا زيرو. يلا سكرينيو هادي. سيل فو بلي كاينين دي فيديو مهمين في لاشين يوتيوب لامسا بريبا، خاصكم تدخلوا تفرجوا ليهم بهم. داك العام الدراري جابوا لي كونكور ولي زاستوس اللي كاينين في لاشين يوتيوب لامسا بريبا ما كنعاودهمش لا في الجروب في اي بي لا معاكم، وما عمرني نعاودهم. اللي كنحطهم في يوتيوب ما كنوليش نعاود لي زاستوس، كنعطي الجديد ديما كنعطي الجديد. صافي سي بون. لا ماشي بزاف لي فيديو مي بون صراحه لي فيديو بريباراسيون كلهم زوينين عندي صراحه، واخا الكاليتي ناقصه شويه وانما زوينين بزاف بزاف. ما كاينش لو كا ديال اتيغالا زيرو باش نكونوا متفقين، حيت انا قلت لك لا سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. راني قلتها لكم لا سوبيريور ستريكتومون ا زيرو، يعني ما كاينش لو كا ديال اتيغالا زيرو، كاينين دو كا، سواء محصور بين صفر وواحد سواء اكبر من واحد. فهتحفظوا لي هاد القاعده كيف ما هي. دونك اون فوا تشوف لي هاد الشكل هتقول بانه هنا عنده جوج ديال التخريجات، يا بلس لانفيني يا زيرو. بلس لانفيني فوقاش فاش كتكون الأ محصور بين زيرو و واحد، زيرو فوقاش فاش كتكون اكبر من واحد. سالينا اتفقنا؟ ندوز بلا ديمونستراسيون بلا ما نديمونطري على هادي حيت باينه. اما لا ديمونستراسيون كنديرها مع الدراري ديال الانسام، الدراري ديال الانسام كندير لهم لا ديمونستراسيون ديال هادي.
صافي. يلا شوفوا معايا في هذه، وما يتناقش معايا حتى شي واحد، تشدوها هكا، حيت هاد الفتره هذه اللي بقات لي هاد الليله راه ما عنديش الوقت اني نراجع من الاول. دونك هادي شدوها معايا كيف ما هي، وما يسولني حتى واحد عليها. ليميت ديال سينوس دو بي ان sur n à la puissance m كتساوي ليا وي لا سويت توجور لي سويت توجور بلوس انفيني. ما عمر شي واحد يسولني هذا السؤال البليد. جو ميكسكوز حيت قلت بليد، وانما حيت واحد الدري كان عصبني، حيت ديال بصح كان داير لها طونفير زيرو، ولي سويت حنا ديما نكتب لك هكا تعرف بان ان طونفير بلوس انفيني. كنت تعصبت بزاف وقال لي لا راه حنا قراها لنا البروف هكا. دونك لا بالعكس، ان توجور طونفير بلوس لانفيني بلا ما يحتاج يكتبها لك. لا ما كتحتاج لا ديمونستراسيون. صافي. صافي. هذه شنو كتساوي ليا؟ هي نيت صولقه هذه، صولقه لا ليميت دو كوسينوس ديال بي ان سور ام، هي نفسها. يا كتلقى السينوس ديال بي ان سور ان على بيسانس ام، هاد الان هادي هي هادي، سوا كتلقى لا ليميت دونك الكوسينوس ديالاش ديال كوسينوس بي ان سور ان. لقيت هاد لو كا ان على بيسانس ام، لقيت هاد لو كا ولا لقيت هاد لو كا، كنقول بان لي ليميت ديالهم كيعطيوني زيرو. توجور بلس لانفيني. صافي. هذا بولينوم، مثلا تقول لك الليميت دونك ان طونفير بلس لانفيني ديال السينوس ديال ان او كاري بلس 3 مثلا، ولا شنو ما بغى يكون. هذا بولينوم سور ان على بيسانس ام، ها هو بولينوم. هذا تعطيني زيرو. واش فهمتوا؟ هذا هو ليكزامبل. هذا بولينوم حدوديه، هذه حدوديه بولينوم، غير هو فعوض ما تكون اكس على بيسانس 3 بلس 2 اكس مثلا، هذا هو البولينوم. فعوض الاكس خصها تكون ان على بيسانس 3 بلس 2 زد. بولينوم en fonction de n ماشي بي. صافي. ندوز لحاجه واحده اخرى، سكريني وهادشي. يلا سكريني وبزربه. جو بونس سكرينيتو 5 4 3 2 1. نكمل، معليش نرجع باج 4. يلا شوف معايا، هندوز دابا الكوسينوس والسينوس. ما حديتي جبت الكوسينوس والسينوس، هندوز الكوسينوس والسينوس. شنو كنقول بانه الكوسينوس دو اكس est toujours compris entre -1 et 1. وكنقولها ونعاود، فاش تلقاو واحد لا ليميت فيها الكوسينوس ولا السينوس، عافاكم ديما اونكادريو. صافي. ديما ديروا خدموا بلونكادرومون. لقيتو كوسينوس ولا سينوس خدموا بلونكادرومون. صافي. دونك كنقول كوسينوس دو اكس est compris entre -1 et 1. Sinus de x est compris entre -1 et 1.
Donc le cos carré de x est inférieur ou égal à 1. La valeur absolue de sinus au carré de x inférieur ou égal à 1. عقلوا على هذه. اون فوا تلقاو الكوسينوس والسينوس في شي ليميت، فكروا بانكم غادي تاثروا ديما في لي ليميت. اون فوا تشوف الكوسينوس والسينوس في الانفيني ولا في زيرو فاش ما لقيتيهم، ديما كدير التاثير. الكوس كاري كيكون ديما محسوب بين واحد. كنقول بان لا فالور ابسولو دو اف بون اف الا كانت محصوره بين ناقص واحد ا و ا، هادي كتعطيني بان لا فالور ابسولو دو اف اصغر من او يساوي ا. هذه كتخدموا بها في لي كونكور وكتحتاجوها بزاف في لونكادغمون. مثلا لقيتي اف محصوره ما بين ناقص واحد و واحد، كتقول لي بانه لا فالور ابسولو دو اف صغر من او يساوي واحد. هادشي عقلوا عليه. لونكادغمون ديال موان 1 على بيسانس ان، شوف معايا موان 1 على بيسانس ان، نكتب هنا موان 1 على بيسانس ان محصوره ما بين ناقص واحد و واحد. هاد موان 1 على بيسانس ان كيعطيني يا اما ناقص واحد يا اما كيعطيني واحد، مكيناش شي حاجه واحده اخرى. الا كان ان بير سي ان بير، الا كان ان زوجي كنقول بانه موان 1 على بيسانس ان كتساوي ليا واحد. سي ان هيكون ان بير فردي، هنقول بانه موان 1 على بيسانس ان كتساوي ليا ناقص واحد. صافي، هادشي كنظن بلي واضح. كنقولوا بانه لا ريغل ديال لي جاندارم كتقول لي بانه هنا ديما فاش كيكون عندي واحد اليو ان محصور ما بين واحد الفي ان وواحد دوبل في ان، لا ليميت ديال هذا الليميت ديالو هي الليميت ديال هذا وهذا. مثلا هذا عطاني 3 وهذا عطاني 3، كنقول دابخي التيورم دي جاندارم هذا هتساوي ليا 3. هادشي كتعرفوه ديما كتبقاو تخدموا وكتلقاو واحد الحاجه داك لا فورمول التاليه ديالتكم كتقول محصوره بين جوج الحاجات، ديما كتخدموها بهذه الطريقه. كنقولوا بان الا لقيتها محصوره بين هادي وهادي، كنقول بان هذا كنحسب له لا ليميت ديالته. مثلا لقيتها كتساوي لي 3 وهذه لقيتها كتساوي لي 3، دونك كنقول هذه 3 وهذه 3، الوغ هاد يو ان تكون حتى هي لا ليميت ديالتهم هي 3. سينو مثلا انا لقيت هاد دبل في ان ال ديالها هي 5، دونك انا كنكتب سينون بالموف دبل في ال ديالها كتساوي 5، وهذا لقيت ال ديالته هي 4، كنقول بلي هذه 4 وهذه 5 مختلفين، دونك هذه ما عندها حتى شي ليميت، ليس لها نهايه. دونك هنا فاش كيكون عندي نفس العدد ها هو ال تيغال 3 ال تيغال 3، كنقول هذه تيغال ال 3. وانما اذا كان عندهم اعداد مختلفين، مثلا هذا خرجت لي 4 وهذا خرجت لي 5، كنقول بلي هذا ما عندوش نهايه. الا كانوا نفسهم كنقول حتى هو كيساوي داك لا فالور، الا كانوا مختلفين كنقول بلي ما عندوش نهايه. وي سي تيوريم دو جوندار، متفقين. كنقول الا لقيت اليو ان صغر من او يساوي الفي ان، وهذا الفي ان طونفيغ موال لانفيني، كنجي كنقول بانه حتى هاد لا ليميت ديال يو ان طونفيغ موال لانفيني. دونك ماشي ضروري انها تكون محصوره بين هادي وهادي، تقدر تكون عندك غير واحد لا فالور ابسولو دو اف صغر من واحد العدد ا، كتشوف لا ليميت ديالته هذا فين كيقول الليميت ديالته مثلا يساوي لي 3، حتى هذا لا ليميت ديالته تساوي لي 3. صافي. كان عندك باغ اكزومبل يو ان كبر من او يساوي في ان، هذا عطاني بلس لانفيني، دونك سورمون لا ليميت دو يو ان هتعطيني بلس لانفيني. سي بون، جو بونس كو واضحه.
يلا سكريني وعافاكم. صافي يلا ندوز. عقلوا لي على هاد لي فونكسيون هادو. دونك هادي باج 4 باج 5 ياكو. عقلوا لي عافاكم على هاد لي فونكسيون هادو اللي كيتعطاو لكم. ها هانتوما شوفوا معايا. سي بون. شوفوا الجهه الاخرى. ويت وتا دابا تا جمعت هادشي. يلا سي بوكو. ها انتم يلا. سي بون. اللهم امين امل. دعوا معايا شباب بتيسير الامور، فقط بتيسير الامور لانها معقده جدا. دعوا معايا غير بتيسير الامور. ابارسا الله يسر لكم كاملين، الله يفرحنا بكم كاملين. ها انا خليتكم تسكريني وايمن. ها انا مريم. الجهه الاخرى ها انتم يلا سكريني ودابا. صافي 5 4 3 2 1. سي بون. يلا ندوز لباج 6. اللهم امين. عرفت شنو هما الورق؟ سلفت الورق هنا. اللهم امين. يلا شوفوا معايا. يلا شوفوا معايا هنا. هنا شنو عندنا؟ هاد لي فونكسيون هادو عقلوا لي عليهم عافاكم. يا ربي امين يا ربي. شكرا بزاف على رسائلكم الجميله. يلا شوفوا معايا. الى عطاكم في ان تيكال ليكسبونونسيال على بيسونس يو ان. الى عطاها لكم على هاد الشكل و يو ان هتكون اريثميتيك و يو ان اريثميتيك حسابيه. يو ان حسابيه. فاش كيكون عندي هاد الشكل هذا، فاش كتكون عندي اليو ان اريثميتيك اليو ان حسابيه وكتكون في تيكال ليكسبونونسيال ديال اليو ان، شنو كنقول بان هاد الفي ان ديريكتومون بلا ما يهضر هو كنقولوا بان هاد الفي ان جيومتريك هندسيه دو ريزون ذات اساس الكو تيكال ليكسبونونسيال على بيسونس 1. يعني مثلا جا لهنا وغادي يجي يقول لك مثلا نعتبر اون كونسيدير يو ان كتساوي ليا شي حاجه اون سويت متتاليه حسابيه اريثميتيك. دونك هو كي انونسي لك بانها اريثميتيك، هو كيقول لك بانها حسابيه. صافي. وكيجي كيقول لك في ان تيغال ليكسبونونسيال ديال يو ان، وكيقول لك ما طبيعه هاد الفي ان. اللي ما عارفش لاستوس، لا هو كيعطيك اليو ان حسابيه، هو كيعطيها لك حسابيه. اللي ما عارفش لاستوس كيبقى يدير في ان بلس 1 سور في ان وكيبقى يحمق راسو بالاكسبونونسيال كيفاش ندير الهادي واليو ان منها نجيبها اكسيتيرا. دونك حنا ما يتلفناش. شنو كندير بكل بساطه؟ كنقولوا بانه هنا هاد الفي ان ديالي انا هتكون جيومتريك هندسيه، والاساس ديالها هو الكو. هذا هو الاساس، لا غيزون
الاساس هاي تكتب على شكل اكسبونونسيال على بيسانس ار. شنو هي هاد الار؟ هذا هو الاساس ديال الحسابيه، هذا هو لا غيزون ديال لا سويت اريثميتيك. حيت بيان سور لا سويت اريثميتيك اليو ان لا سويت اريثميتيك عندها واحد الار اللي هي لا غيزون. كاينه ولا ما كايناش؟ دونك هنا غنقول الا كتبت لي على هذا الشكل وعندي اليو ان اريثميتيك، هنقول بانه في ان اللي هي ليكسبونسيال ابسونس يو ان هتكون جيومتريك. هاد الفي ان والاساس ديالها اللي هي لا غيزون هي كو تيغال اكسبونونسيال على بيسانس ار. شنو هي ار؟ سي لا غيزون دو لا سويت اريثميتيك. سكرينيو هاد لا فونكسيون الاولى. صافي ندوز. يلا نجيب قرعه الماء ونجي. صافي يلا نكملوا. ايوا عطيتكم هادشي، عطيوني شي سويت اريثميتيك، عطيوني شي متتاليه حسابيه، عطيوني متتاليه حسابيه، عطيوني شي متتاليه حسابيه. يلا عطيوني متتاليه حسابيه حيت كيعطيوها لكم في لي دوني. يلا شكون يعطيني شي متتاليه حسابيه ويكون كون سور بانها حسابيه. يلا عطيوني متتاليه حسابيه، نتسناكم تعطوني متتاليه حسابيه. يلا حتى بعدا كانوا المساجات كيجريو، عطيوني متتاليه حسابيه باش نعطيكم ليكزامبل. اين يو ان بلس 2 يو ان بلس 1 تيغالا شنو؟ يو ان قال لي يو ان تيغالا 2 بلس 1. فين هو الاساس ديال هذه؟ يو ان تيغالا يو بي بلس ان موان بي فوا ار. دونك جا عطاكم شكون هو. بون شي واحد ولا وحده عطاتكم هادي صافي اللي قالت لك اليو ان هي 1 بلس 2 ان. دونك شنو هي؟ ها خاصها. دونك الار ديالي هي 2 واليو بي لو بروميير تيرم كيساوي ليا 1 صافي. دونك انا شنو كنجي في ليكزامبل؟ كنقول لك نعتبر متتاليه حسابيه، كان نمونسيوني لك بانها حسابيه بحيث نعطيك مثلا الار تيغالا 2 et اليو 0 تيغالا 1 صافي. دونك انت شنو كتقول لي؟ دونك كتقول لي بانه الفي ان تيغالا ليكسبونونسيال على بيسانس يو ان. هل حدد طبيعه المتتاليه في ان واساسها.
déterminer la nature de la suite Vn et sa raison. شنو كتقول لي نتايا؟ دونك هو ديجا كيعطيك بانه خصها تكون حسابيه، هو كيمونسيونيها لك. كتجي انت بكل بساطه ما كدير حتى حاجه، كتقول له بانه في ان تيكالا اكسبونونسيال على بيسانس يو ان. قالت لنا مدام لمسه الا كانت هذه اريثميتيك، الا كانت هذه حسابيه، فهذه غادي تكون هندسيه جيومتريك. دونك اول حاجه انا جاوبتو على السؤال بلا ما نشوف بلا ما حتى شي حاجه. هاي بقى ليا لا غيزون، كنقول بانه كو تيكال ليكسبونونسيال على بيسانس ار. هادشي اللي قالت لنا مدام لمسه. شنو هي لا غيزون؟ جوج، دونك ار تيكال 2، غنقول سي ليكسبونونسيال دو 2. هادي هي لا غيزون ديالها، سالينا. واش فهمتو؟ صافي بكل بساطه. يلا ندوز. سكرينيو باينه. يلا سكرينيو عافاكم بزاف باش نبقاو تقولوا لي ما سكرينياش. Non, mais c'est de raison exponentielle, de raison expo au carré. C'est bon forme, hein? C'est pas grave, حنايا نمشيو مع كلشي، اللي فهم واللي ما فهمش حنايا تيخرج كلشي فاهم. وي بيان سور، حتى كيمونسيوني لك بانها اريثميتيك، ما يمكنلكش انت تعرف. ولا صبر صبر، كيقدر انه يجيك هكا. شوفوا معايا، شوفوا معايا، كيقدر انه يجي يعطيك مثلا يو ان بلس 1 كتساوي ليا شي حاجه، يو ان بلس 1 كتساوي ليا شي حاجه، و في ان تيكال ليكسبونونسيال على بيسانس يو ان. يقدر يجيني يعطيني هاد لو كا. دونك لو كا الاول شنو قلنا؟ لو كا الاول هو كيعطيني الار و الاو بي. لو كا الثاني يقدر يعطيني يو ان بلس 1 ويعطيني هاد الكتابه. انا شنو خاصني ندير؟ كنعرف باللي هذه عندي طريقه وحده خاصني نبينها جيومتريك، ولكن خاصني نتاكد الا كانت هذه اريثميتيك، الا كانت هذه حسابيه. دونك هتمشيو لهاد يو ان بلس 1، شنو هديروا لي؟ هديروا له يو ان بلس 1 موا يو ان، هتخرج لكم واحد الحاجه اللي هي لا غيزون ار. الا خرجت لكم هذه حسابيه كتقول باللي ديريكتومون هذه هندسيه، وبانه الاساس ديالها كو سي ليكسبونسيال على بيسانس ار. ار هو العدد اللي خرج ليا هنا. دونك لو كان الاول هو انه هما يعطيوكم الفي بي والاو. لو كان الثاني انكم نتوما تقلبوا عليه فقط لا غير، نفس الخدمه نفس لا بروسيدور. يلا ما نزيدش نتعطل. دونك هذه بالنسبه لا فونكسيون الاولى. دونك هاد لي فونكسيون عقلوا عليهم. لا فونكسيون الثانيه اللي غادي تكون عندي هتكتب على هذا الشكل. الله نكتبوا هنا لمسه بريبا. شوفوا معايا، الا كانت هي ماشي اريثميتيك ما يمكنش تكون في ان جيومتريك، ما عندهاش حل. الا كانت هذه جيومتريك هذه ما اريثميتيك ما جيومتريك. يلا خذوا لي الشكل الثاني في ان تيكال ال ان ديال يو ان. الا كانت هاد اليو ان جيومتريك، دابا انا كنعطيكم لي كا ما تبقاوش تقولوا لي الا كانت هادي اريثميتيك ما كاينش حل. صافي، داك الا ديالك هي ما عندهاش حل. القاعده شنو كتقول لي؟ كانت حاجه واحده اخرى دونك ما عندهاش حل. صافي، دونك مثلا هادي خاصها تكون هاد اليو ان جيومتريك هندسيه. دونك انت غتقول لي الا كانت حسابيه غنقول لك ما كاينش عندها الحل. صافي، دونك شنو كنقول؟ الا كانت عندي هاد اليو ان جيومتريك، الا كانت هاد اليو ان هندسيه،
شنو كنقول؟ بان هاد الفي ان تيكال الالين ديال يو ان، هاد الفي ان هتكون اريثميتيك حسابيه. الا كانت هاد اليو ان هندسيه غادي يجي وغادي يقول لي عافاك اعطيني الفي ان. واش حسابيه ولا هندسيه؟ هتقولوا انت حسابيه اريثميتيك. شنو هي لا غيزون ديال هاد الفي ان هادي؟ الا كانت اريثميتيك كنقول بان في ان اريثميتيك حسابيه، الاساس ديالها ار، حيت الحسابيه كنرمزوا لها بار، الهندسيه كنرمزوا لها بكو، كتساوي ليا الالن فعوض هاد الاو شنو عندها الا كانت هندسيه؟ عندها لا غيزون هي كو، دونك الالن دو كو. سي بون. دونك الا كانت عندي هنا في ان تيغال الالن دو يو ان، واليو ان واخا حلي هو داخل ديرونجيني كيكتب لكم نو. ديجا ما كيبريباريش لي كونكور، هذا باك بلس 3. يلا شوف معي، يو ان هتكون عندي اليو ان جيومتريك، ها نتوما جيومتريك. كنقول شنو؟ كنقول بانه هاد الفي ان هتكون اريثميتيك. دونك الا كان جيومتريك هندسيه هتكون اريثميتيك حسابيه دو ريزون ار تيغالا الالن دو كو. اللهم امين. يلا سكريني وعافاكم. صافي سي بون سكرينيتو ندوز. دونك مفهومه. من الاكسبونونسيال واش هادي؟ هذه قاعده شوفوا معايا باش نحطهم لكم قدامكم هنا. شوف معايا هنا، شوف معايا هنا، عندي في ان كتساوي ليكسبونونسيال دو يو ان. هما كيجيو كيقول لك لا غلطه اميمه، ما يمكنش كتطبقي داكشي اللي كنقول لك. الا كانت هذيك ماشي باغ اكزومبل هذه، خاصني كنقول لك بانه اليو ان خاصها تكون اريثميتيك حسابيه باش تعطيني بانه الفي ان جيومتريك هندسيه. الا مشيتي العكس وقلتي لي حقا هذه هندسيه تكون هذه حسابيه، نقول لك غلط، ما كايناش هذه. صافي. دونك كنقول بانه يو ان خصها تكون حسابيه، هو كيمونسيوني لي بانها حسابيه، وكنقول بانه الاساس ديالها كو تيغالا اكسبونونسيال على بويسانس ار. الكو كنحطو هو الاكسبونونسيال، والار هو الاساس ديال هذه الحسابيه، لان الحسابيه عندها لا بويسانس ار. دونك هذه الاولى. الحاجه الاخرى قلنا بانه اذا كانت الفي ان كتكتب على شكل الين دو يو ان، قلنا بانه هنا خاص هاد اليو ان هادي يو ان تكون جيومتريك هندسيه. اون فوا تكون هادي جيومتريك هندسيه خاص تكون عندي لا غيزون هادي هتكون اريثميتيك، ولا غيزون ديالها ار كتساوي لي الين دو كو. شنو هي هاد الكو؟ هي الاساس ديال هذا، حيت جيومتريك عندها الاساس هو كو. دونك هادشي باين عطيت فيه ليكزامبل. ندوز الحاجات واحده اخرين. عندي اليو ان بلس 1
égal à F de UN. UN plus 1 égal à F de UN. فاش كيتعطالي هاد الشكل هذا بهاد الطريقه هادي كنتو شفتوها في الباك فاش كتعطى لكم واحد لا سويت وانتو كتشوفوها اون فونكسيون دو اف. كنقولوا الا كانت الاو 1 كنجي كنحسب الاو 1 والاو 0 او لا او 1 والاو 2. المهم اعداد متتابعين او 0 او 1 ولا او 1 او 2 ولا او 2 او 3 ولا المهم اعداد متتابعين. انت بدا ليا غير بالاو 0 والاو 1. الاو 0 كيكونوا عاطينو لك سيرو سولوني عطينا الاو 0. الاو 0 كيكونوا عاطينهم لك. الا كان عندي الاو 0 بون الا كان الاو 1 كبر من الاو 0 يعني الاو 1 كبر من الاو 0 كنقول بانه الاو ان غادي تكون كرواسون تزايديه. الا كان الاو 1 صغر من الاو 0 كنقول بانه الاو ان ديكرواسونت تناقصيه. هذه في لو كا فاش كيكون عندي او ان بلس 1 ديغال اف دو او ان. كنظن بلي واضحه. غنبعد التليفون هديرو سكرين باش نكمل حيت مازال عندي بزاف ما يدير انا يلاه في لي سويت. يلا سكريني وعافاكم. 5 4 3 2 1 سي بون. وي بيان سور خاصكم تفيريفيو ستادير ماشي تاخد غير او 1 و او 0. فهمتوا؟ هذه ديال بارفوا كتكون في لانسا اي لانسا ماشي في الميديسين. في الميديسين il suffit انك تفيريفيي او 0 او 1 او 2 او 3 او 4 maximum او 4. Bien sûr, ce n'est pas toujours vrai. Ça fait يلا ندوز. شوفوا معايا انا نمشي لهذيك اللي قبيله نتوما كتسولوني عليها اريثميتيكو جيومتريك. يلا سمعوني في الاريثميتيكو جيومتريك هذه باج 7. هاد الوريقات نقدر نحطهم لكم في الجروب فيسبوك ديالنا. الجروب فيسبوك ديالنا هو لمسا بريبا باكي كونكور. الجروب فيسبوك ديالنا هو لمسا بريبا باكي كونكور. صافي صافي هتقدروا تلقاو هاد الوريقات في الجروب فيسبوك لمسا بريبا باكي كونكور. جروب فيسبوك راه عندنا جروب فيسبوك فيه شي 5500 ولا شي حاجه بحال هكا والله ما عارفه. يلا نكمل. يلا شوفوا معايا هاد الاريثميتيكو جيومتريك اللي درتو لي عليها فضيحه. يلا تبعوا معايا في هاد الاريثميتيكو جيومتريك. شوفوا معايا الاريثميتيك جيومتريك كتكتب على شكل ان بلس 1 ديغال ا او ان بلس بي. وهنا حلوا لي دماغكم ديال بصح. حلوا معايا دماغكم ما كاينيش لي زيكزامبل. كنعطي قاعده وتمشي تحفظها. ها نعطيك لو كا الاول لو كا 1 نيميرو 1 الا كانت ال1 ديغال 1. لو كا نيميرو 2 الا كانت البي ديغال 0. لو كا نيميرو 3 الا كانت ال1 ديفيرون دو 1 يعني 2 3 4 5 8.
والا كانت البي ديفيرون دو زيرو، سيتيغ هنا عندي واحد جوج ناقص واحد ناقص ثلاثة، شنو ما بغا يكون لي. دونك هاد يو ان بلس ان سوا ا يو ان بلس بي، سوا ا تيغال ا، غتعطيني ليكزامبل ديال يو ان بلس ان تيغال يو ان بلس بي. الا كانت ا كتساوي ليا واحد، دونك واحد في اليو ان ها هي. الا كانت البي تيغال زيرو، اليو ان بلس ان كتكتب على شكل ا يو ان بلس زيرو، دونك هاد الشكل. الا كانت ا ديفيرون دو ان، مثلا يو ان بلس ان هي جوج يو ان بلس خمسة، يو ان بلس ان ثلاثة يو ان ناقص واحد، ما شغاليش. دونك عندي 3 كا. لو كان نيميرو 1 سوا كتكون عندي هنا ا كتساوي ليا واحد، صافي. الا كانت ا كتساوي ليا واحد، ها الشكل ديالها. الا كانت البي كتساوي ليا زيرو، ها الشكل ديالها. الا كانت ا ديفيرون دو 1 يعني ا ما كتساوي ليش واحد، كتساوي لي جوج ثلاثة خمسة 8 شنو ما بغات تكون. والبي ديفيرون دو زيرو، ستاتيغ كتساوي لي ناقص واحد ناقص جوج ناقص ثلاثة واحد 4 5 شنو ما بغات تكون عندي. دونك الا كانت عندي هاد ا تيغال 1 والبي كاينه هذا، كنقول بانه هاد اليو ان ديالي اريثميتيك، حسابيه. يعني الا كان ا كتساوي ليا واحد، كنقول بان هاد المتتاليه حسابيه، صافي. دو غيزون، الاساس ديالها هو الار كيساوي ليا هاد البي. هاد البي هذا تخليني جبتي البي، هنقول لك هاد البي هذا، هاد العدد هذا، صافي. دونك الا قلت بانه الار تيغال بي، دونك الا طحت فيا هاد لا سويت هادي وعطاك ا كتساوي ليا واحد، دونك سي ا تيغال 1 غتكون كتكتب لي على هاد الشكل يو ان بلس 5 يو ان بلس 3 يو ان بلس 4 يو ان بلس 2 يو ان بلس 1، شنو ما بغا يكون مكتوب عندي هنا. كنقول بان هاد اليو ان هي حسابيه. باش عرفتها؟ فاش كان عندي ا كيساوي ليا واحد، ولا غيزون ديالها اساسها دو غيزون بي، صافي. هذه الاولى. الا كانت البي ديفيرون دو زيرو، ستاتيغ اليو ان تيغال 3، مثلا اليو ان بلس 1 غتلقاوها هي يو ان، اولا اليو ان بلس 1 هي 3 يو ان، اولا اليو ان بلس 1 هي ناقص 4 يو ان. مهم كتلقاها الا في اليو ان. الا لقيتي هذا الشكل على هذا الكتابه على هذا الشكل، ستاتيغ البي تيغال زيرو، كنقول بانه يو ان جيومتريك هندسيه. دونك كنقول بان يو ان جيومتريك هندسيه، ولا غيزون ديالها اساسها كو كيساوي ليا ا. شنو هو الأ؟ هو هذا. يعني مثلا في هذا المثال اشحال هو واحد، الأ في هذا المثال شحال هو 3، الأ في هذا المثال هو ناقص 4. دونك اساسها دو غيزون كو تيغال ا. سي بون. الا كانت عندي الأ ديفيرون دو 1 و لو بي ديفيرون دو 1، سيتاجير الأ ديفيرون دو 1 و البي ديفيرون دو 1، يعني الأ كتكتب على هذا الشكل شي حاجه جوج 4 6 8 3 5 شنو ما بغا يكون عندي. البي كذلك 5 1 4 ناقص 1 ناقص 3 شنو ما بغا يكون عندي. الا كانت عندي هذه الكتابه، كنقول بانه اليو ان ني اريثميتيك ني جيومتريك، لا حسابيه ولا هندسيه، صافي. لا حسابيه ولا هندسيه. نوطيو لي هادشي عافاكم. دونك ها هي، نخلي لكم باش تسكرينيو. يلا سكرينيو عافاكم. شنو بغيتو؟ بوز؟ ما كايناش البوز.
الا درت بوز غادي نمشي نعس صافي، حدير بصح مهلوكه. دونك لا، الا درت بوز غنمشي نرتاح. دونك ما كاينش حاجه سميتها بوز دابا، غير نساوها من دماغكم. غنكملوا حيت الا درت بوز غادي نمشي نرتاح، يعني ما هتشوفونيش. نكونوا متفقين، انا خاصني غير السبه، حيت الا درت بوز غنمشي نرتاح. سالينا باش نكونوا متفقين، كايناش حاجه سميتها بوز. انا راه حاطه قدامي الدويت وكنشربهم وانا معاكم. نكمل يلا، ما بقاش الوقيته ديال البوز والفشوش حيت راكم غتدوزوا الخميس. دونك هادشي سكرينيتوه صافي، واضح. سكرينيتوه واضح، جو بونس كو واضح. جو بونس كو واضح. يلا هندوز. يلا انا تابعيني فيق بكري، راني خدامه مع 9 الصباح. دونك عادي. يلا شوفوا معايا. يلا UN plus 1 égale à AUN plus B sur CUN plus D. كنقول بأنها هي الF de UN. صافي. Donc UN plus 1 égale à AUN plus B sur CUN plus D اللي كتساوي ليا الF de UN. شوف معايا، الى هذا كنحسب له الدلتا، يعني كنحط فين ما لقيت اليو ان بلس 1 واليو ان كتعوضهم باكس. صافي، كتجي لهنا كتعوض بالاكس. بدا كيبان الفلو حيت ولو كيوصلوني واحد لي فيديو طوال، ف جو بونس كو الفلو كيبان لكم حتى نتوما. كنحاول نزومي باش ما يوقعش مشكل. 2000 تصويره الله اكبر. اوكي كتسمعوها؟ اوكي قطعه. الكاميرا قلت لكم راه فاش كيوصل الميساج راه عندي الكاميرا كتولي دير الفلو. سي بون دابا جو بونس تقادت، غير ما توليش تصيفط شي حاجه. شتي اون فوا كتصيفط لي ميساج كتولي دير الفلو. يلا على مولانا. يلا صافي. شوف معايا، قلنا بانه هنا فين ما لقيت اليو ان بلس 1 واليو ان هنعوضها باكس، سيتادير غنشد هادشي اللي هنا عندي وغادي نشوف. يلا كنهضر ما درت شي حاجه. قلنا بانه اون فوا يكون عندي هاد الشكل كنشد اليو ان بلس 1 واليو ان وكنعوضهم باكس. اتفقنا؟ دونك هاد اليو ان بلس 1 باش نعوضها باكس كتساوي ليا ا فاياش في الاكس بلس بي على سي فاش في الاكس بلس دي.
سي بون نو ما كاينينش. دونك اون فوا نكون صوبت هكا فين ما لقيت اليو ان و يو ان بلس ا عوضتها بالاكس، غنضرب هذا هنا حتى دي قسمات ولي ضرب غتجيني اكس عامل لسي اكس بلس دي كتساوي لي ا اكس بلس بي. قلناها نفرقو يعني سي في الاكس او كاري بلس دي في الاكس كتساوي ليا لا اكس بلس بي. سي بون. دونك لحد الان ما درت حتى شي حاجه، ما درت حتى شي حاجه. فين ما كانت عندي اليو ان بلس او اليو ان عوضت بالاكس، جيت رديتها على هذا الشكل، رديتها على هذا الشكل، ما درت حتى شي حاجه للان. دونك هندي هادو لهي هاجيني سي اكس او كاري بلس دي اكس، هادي بلس هتمشي لهي باش برافو عليك بالموا. دونك موا ا اكس، هادي بلس بي هتولي لي موان بي تيكالا زيرو. دونك شنو هنديرو؟ هاجيني سي اكس او كاري بلس هنا كتبان لي الاكس والاكس، دونك هي دي موا ا في الاكس موان بي تيكالا زيرو. دابا كيجي الدور ديال انني نحسب لو دلتا. كنحسب دلتا. الدلتا انا في هاد لو كور عندي جوج ديال لي كا حالتين فقط لا غير. دونك عندي دو كا. شنو هما هاد لي دو كا؟ سوا دلتا سوبيريور ستريكتومون ا زيرو اكبر قطعا من الصفر، اولا دلتا كتساوي ليا زيرو. دونك عندي انا دو كا، سوا دلتا كبر من الزيرو اولا دلتا كتساوي ليا زيرو. الا كانت الدلتا كبر من الزيرو كيكونوا عندي دو سوليوشن اكس 1 و اكس 2. الا كانت عندي الدلتا كتساوي ليا زيرو كتكون عندي سوليوشن اللي هي اكس 1. كتعرفوا كي كنديروا نحسبوها. دونك شنو كنقول؟ الا كانت الدلتا سوبيريور زيرو كنقول بانه في ان تيكالا يو ان موان اكس 1 sur un moins x2. برافو عليكم. الا كانت عندي هنايا x1 دونك دلتا تيكالا 0 كنقول بانه ان تيكالا واحد الالفا. وهادشي نتوما ماشي اللي كتخدموه، نتوما غير كتمشيو كتكوشيو على يو ان موان هاد الاكس هادي x1 ولا سميها x0 صافي. شنو كيبقى لي هنا؟ كيبقى لي نعرف هاد الفي اللي لقيتها انا شنو هي. كنقول بانه الفي ان جيومتريك هندسيه. لا ريزون ديالتها كو اللي هي في 1 سور في 2 صافي. غنعطيكم امثله. هادي غنقول بانه في ان اريثميتيك حسابيه، ولا ريزون ديالها ار كتساوي ليا في 1 موان في 0. مثلا دابا هادشي كيجيكم غريب. دابا نتوما مثلا في لي زيكزارسيس اللي كنتو كتقراو كتلقاو في التمرين ديال الباك كتلقاو بواحد اليو ان كتساوي ليا اولا يو ان بلس 1 كتساوي ليا اليو 0 كتساوي ليا، وكيجيو كيعطيك نضعو في ان كتساوي. منين جاب هاد الفي ان كتشبه لهادي وختها؟ راه بهاد الطريقه كيخدم، ما جابهاش من السما. دونك شوفوا معايا. دونك هنا شنو كندير؟ كنفهمها بهاد الطريقه صافي. دونك شوفوا معايا، انا غادي يجي يعطيني واحد الشكل. مثلا غادي يعطيني يو ان. اجي نعطيو لي زيكزامبل باش متبقاوش تالفين ليا.
شوفوا معايا. انا مثلا غادي نجيو لهنايا وغادي يعطيوني ان بلس 1 كتعطيني او ان بلس 6 sur UN plus 2. هذا exemple من concours de médecine. صافي، هذا exemple من concours de médecine. الفا عدد كتخليوها نتوما هكاك. دونك جاو عطاوهم هادي وعطاوهم او 0 تيغال 3. صافي، شنو كتجي نتا؟ قلنا اون فوا كنشوف او ان بلس 1 تيغال او ان بلس 6 سور او ان بلس 2 على شكل ا او ان بلس بي سور سي او ان بلس دي. فين ما لقيت الاو ان بلس 1 والاو ان كنعوضها باش بالال اولا كتعوضها بالاكس. نجيو نعوضو، دونك كتجيني اكس كتساوي ليا هي اكس بلس 6 على اكس بلس 2. غنضرب هادي هنا، شنو هتجيني؟ هتجيني هي اكس عامل اكس بلس 2 تيكالا اكس بلس 6. هنشر اكس في الاكس هي اكس او كاري 2 اكس بلس اكس هنديالي هي موان اكس بلس 6 هنديالي هي موان 6 تيكالا 0. دونك هنا غتجيني هي اكس او كاري بلس 2 اكس موان اكس هي اكس موان 6 تيكالا 0. هتحسبوا الدلتا، هتلقاو الدلتا هنا بوزيتيف. هتلقاو لي دو سوليوشن. الاكس 1 كتساوي ليا ناقص 3، الاكس 2 كتساوي ليا 2. بكثرت ما خدمتها هاد الصباح حتى حفظتها، فيريفيوها الا بغيتو. شنو كنقول بما انه الدلتا بوزيتيف خرج ليا بوزيتيف، كنقول طونك الدلتا بوزيتيف الوغ غادي تكون عندي واحد الفي ان كتكتب على شكل او ان موان اكس 1 سور او ان موان اكس 2. دونك كنجيو كنعوض. شنو كنقول هي او ان ناقص هاد الموا هادي هي هادي، هاد اكس ان شحال هي ناقص 3 ونق هاهي على او ان ناقص اكس 2 هي 2. دونك في ان تيغال او ان ناقص والناقص هي زائد 3 على او ان ناقص 2. هكذا كتكتب وكتقول بانه هنا في ان هاد في اللي خرجت لي شنو غتكون جيومتريك ولا غيزون ديالها كو هي في 1 سور في 2 اللي هي في 1 شحال هي ناقص 3 في 2 هي 2. هتجيني لا غيزون ديالها ناقص 3 على 2 ناقص 3 على 2 حيت عندي موان. trois et moins 2 les moins 3 et 2 مهم فهمتوا لا ميثود؟ سي بون 3 et moins 2 خدوها 3 et moins 2. يلا سكريني وعافاكم. المهم انكم تكونوا فهمتوا لا ميثود كي كدير تخدم. يلا سكرينيو 7 6 5 4 3 2 1 ندوز. منشونيو صحابكم بارطاجيو هادشي، راه خاصهم يشوفوا باش اننا نقدروا نساعدوا لو ماكسيموم بوسيبل ونفرح بلو ماكسيموم بوسيبل. يلا غادي ندوز. هذه انا باج فكروني، هذه باج 7 اخر حاجه، دونك هذه باج 8. الفا كتبقى الفا، الفا كتبقى الفا.
الفا كتبقى الفا. نعطيو مثال من الكونكور. يلا شوفوا معايا. سي بون، متفقين. يلا نعطيو u n plus 1 d'égal à un moins 1 sur 4 un plus 3. هذا تمرين واحد اخر. يلا شوفوا نفس الطريقه باش اللي ما حضرش الاخر هيحضر لهذا. بنفس الطريقه كنخدموا. شنو كنقولوا؟ فين ما لقيت u n plus 1 وال u n كنعوضوها بالاكس. دونك شنو كنجي كنقول بان هذا نعوضها بالاكس ها هي. دونك فين ما لقيت u n plus 1 وال u n غنعوضها بالاكس. شنو هنجي هنقول بانه هذه هي اكس تيغال اكس موان 1 sur 4 fois x plus 3. صافي كنضرب هادشي في هادشي. هادشي x عامل 4x plus 3 تيغال x moins 1. يلا نضربو هادشي. هي 4x au carré plus 3 fois x تيغال x moins 1. دونك هي 4x au carré plus 3x. هاد البلوس هتولي موان x. هاد الموان هتولي plus 1 تيغال 0. دونك 4x au carré plus 3x moins x هي 2x plus 1 تيغال 0. صافي غتحسبوا الدلتا غتلقاو كيساوي ليا 0. هتقول لي بانه عنده سوليوشن اونيك اللي هي x تيغال موان b sur 2a اللي هي موان 2 sur 2 fois 4. غتمشي هادي مع هادي تبقى ليا موان 20 sur 4. هادي هي لا سوليوشن ديالتي، لا سوليوشن اونيك. كنقول دونك طونك الدلتا تيغال 0. اون فوا عرفت بان الدلتا تيغال 0 غنعرف بان عندي واحد الشكل ديال في ان كيساوي ليا الفا سور يو ان موان اكس 0. هادي اكس 0. دونك هاد الفي ان هاد اكس 0 غنعوضو بناقص 1 على 4. الوغ هاد الفي ان غنقول بانها اريثميتيك حسابيه. جو سي باش 12 غير باش ما نعاودش نفس طريقه الخدمه هنا اللي خرجتها لكم. هذه دلتا واحده اخرى. شوفوا غير معايا غير باش ما نوليش نعاود، حيت هنا عطيتكم قبيله الدلتا بوزيتيف. عطيتكم دلتا بوزيتيف. دونك كاين دو سوليوشن هنا. فاطمه نحسبها انا عطيت غير اكزامبل حيت قال لك قبيله ما حضرناش كيفاش حسبتيها، سيتيغ ما عرفوش لي طاب من هنا لهنا كي كنديروا لها. وريتها لهم
هنا كتوصل. انا غير شرحت لكم غير لو كات الثاني، هذا درتو غير باش كنشرح ليهم الدراري. قال لك مدام عاودي لنا كيفاش درتي هذه باش تبينيها اكس. واش فهمتوا؟ حد هنا انا عطيتكم لو كات الثاني ديال دلتا تيكالا زيرو كي كتخدم. قلت لكم هاد الالفا كتبقى حتى في التخراج كتبقى، ما عندناش فيها المشكل. سي بون. يلا سكرينيو باش ندوز الى باج هادي، باج 9. يلا من وعدكمش بان اللايف غادي يبقى مسجل، حيت ديجا عافاكم. شوفوا شحال هادي الوقت باش بدينا هاد اللايف، حيت الا فات لي ساعه غادي يوقف بوحدو. يلا ندوز. دابا هندوز لي فونكسيون نيميريك. دونك هنشوف الا تسجل هاد لو لايف. انا هنشوف، انا هنوقف دابا لو لايف. داكوغ، هنوقف لو لايف دابا غادي نوقف لو لايف وهنشوف على الله يتونغيسترا. صافي، هنوقف لو لايف دابا ونشوف على الله يتونغيسترا هو ما تونغيستراش ما تلومونيش. دونك غادي نبدا لايف دابا بلي فونكسيون نيميريك. صافي، انا غادي نقطع لو لايف دابا باش نشوف واش يتسجل ولا لا. صافي، وغادي نبدا درس واحد اخر باش غادي يكون عندي لي فونكسيون نيميريك، مورها عندي الديريفي، لي زانتيغرال، ومورها لي نومبر كومبلكس، لي استيوس كاملين. يلا دابا غادي نوقف لو لايف.